السلام عليكم، مرحبا بالتلاميذ السادسة ابتدائي في درس جديد من دروس الرياضيات. دونك اليوم غنخدمو على التناسبية السرعة المتوسطة. دونك قبل ما نبداو في التمارين غنحاول ما أمكن نديرو واحد شرح بسيط للمعنى ديال السرعة المتوسطة. إذا عندما يتحرك جسم، ولا عندما يقطع جسم متحرك، عندما يقطع جسم متحرك مسافة غنرمزو ليها بالدي لا ديستونس خلال بالكيلومتر بطبيعة الحال. إذا المسافة المقطوعة دائما غتكون بالكيلومتر خلال أو في مدة زمنية غنرمزو ليها تي بالساعات، نرمزو البال بالساعات. إذا المدة الزمنية بالساعات اش، والمسافة المقطوعة دي بالكيلومتر. فإن إذا هذه هي الخاصية ديالي، فإن السرعة المتوسطة لهذا الجسم المتحرك غنكتبو في فيتاس تيساوي لا ديستونس على المدة الزمنية. إذا هنايا السرعة المتوسطة في السرعة المتوسطة دي المسافة المقطوعة ثم تي المدة الزمنية. وقلنا إذا عندما يقطع جسم متحرك مسافة تي بالكيلومتر، إذا دائما خص المسافة تكون بالكيلومتر. يعني إلا كانت بشي وحدة أخرى من غير الكيلومتر خصنا نحولوها للكيلومتر. مثلا إذا كانت المسافة بالمتر خصنا نحولوها للكيلومتر في مدة زمنية تي بالساعات. يعني حتى المدة الزمنية إلا كانت بشي حاجة من غير الساعات خصنا نحولوها للساعات. مثلا إذا كانت بالدقائق خصنا نحولو الدقائق للساعات، كانت بالثواني خصنا نحولو الثواني للساعات. فإن السرعة المتوسطة لهذا الجسم تنكتبو في يساوي لا ديستونس على لو طون. إذا دي على تي. وقلنا بأن المدة الزمنية أو المسافة المقطوعة ديالها هي الكيلومتر، والمدة الزمنية الوحدة ديالها هي الساعة. إذا أشنو غتكون الوحدة ديال المسافة ديال السرعة المتوسطة؟ غتكون الكيلومتر في الساعة. صافي. غناخدو مثال باش تفهمو الأمور كيفاش تجاوبو على التمارين ديالنا. مثلا غناخدو دونك غنمسح هنايا وغناخد مثال. دونك شنو هي الخاصية اللي قلنا دابا ديال السرعة المتوسطة؟ في تساوي المسافة المقطوعة على المدة الزمنية. بغيتي تكتبها بالعربية كتب المسافة، نكتبوها هنايا السرعة المتوسطة اشنو تساوي؟ تساوي المسافة المقطوعة على المدة الزمنية. معناها باش يكون واضح. إذا الخاصية اللي غتحط ليا هي هادي،
السرعة المتوسطة راه تتساوي المسافة المقطوعة على المدة الزمنية في تيساوي دي على تي، وخصك تعرف بأن الوحدة ديال هذه يعني النتيجة ديالها راه بالكيلومتر في الساعة، وهاد المسافة المقطوعة بالكيلومتر والمدة الزمنية في الساعة. هاد الأمور خصك تكون ضابطهم ليا لا يضيع. دونك غنديرو مثال باش نخدمو عليه وتشوفو كيفاش تنجاوبو على الأسئلة ديالنا. دونك شنو مثال واحد، وديك الساعة خاصني نخرج مثال واحد. المثال يقول تحلق طائرة خلال 4 ساعات لقطع مسافة 6000 كيلومتر. صافي. ها شنو غيقول لك السؤال؟ ما هي السرعة المتوسطة للطائرة؟ صافي. إذا تحلق طائرة خلال 4 ساعات لقطع مسافة 6000 كيلومتر. ما هي السرعة المتوسطة؟ غندير الجواب ديالي، غنقول ليه السرعة المتوسطة بالعربية تساوي المسافة المقطوعة على المدة الزمنية في الفا، بغيتي تكتب في تيساوي المسافة المقطوعة على المدة الزمنية. شحال هي المسافة المقطوعة؟ تنرجع للتمرين تنقول شحال هي المسافة اللي قطعتها الطائرة؟ قطعت مسافة 6000 كيلومتر. إذا غندير هنا 6000 كيلومتر قسمة المدة الزمنية. شحال هي المدة الزمنية اللي سبقت؟ 4 ساعات على 4. صافي. وغنجز هاد القسمة، غنجي غندير 6000 قسمة 4. إذا 6 قسمة 4 هي 1، 4 غتبقى ليا 2، غنزل 0. 20 قسمة 4 هي 5، 5 في 4 20، إذا 0 0. غنزل 0 ديالي، 0 قسمة 4 0، 0 في 4 0، وننزل 0 الأخير، 0 قسمة 4 هي 0، 0 0، النتيجة هي 0. إذا السرعة المتوسطة ديالها تساوي 1500 ماذا؟ الوحدة ديال المسافة المقطوعة هي الكيلومتر على السرعة المدة الزمنية بالساعة. ضروري نكتبو عليه الوحدة، ضروري. إذا السرعة المتوسطة لهذه الطائرة هي 1500 كيلومتر في الساعة. غناخدو المثال الثاني، دونك نتمنى هذا يكون واضح. المثال الثاني المثال الثاني يقول، دونك مثال جوج، استغرقت سيارة 3 ساعات لقطع مسافة بين مدينتين بسرعة 60 كيلومتر في الساعة. ما هي المسافة المقطوعة؟ ما هي المسافة هذه المرة مع المسافة المقطوعة؟ المسافة المقطوعة
ردوا معايا الباقي. دونك اشنو بغينا؟ دونك استغرقت السيارة 3 ساعات، إذا على المدة الزمنية ديالها 3 ساعات لقطع مسافة بين مدينتين بسرعة 60 كيلومتر في الساعة. ما هي المسافة المقطوعة؟ دونك اشنو بغينا هاد المرة؟ تعطات لي السرعة المتوسطة هي 60 كيلومتر في الساعة، وتعطات لي المدة الزمنية اللي خاصني هي المسافة المقطوعة. ردوا معايا البال، شوف القاعدة ديال المسافة المقطوعة. المسافة المقطوعة دي تساوي المسافة المقطوعة تساوي السرعة في المدة الزمنية. إذا ردوا معايا بهذه الخاصية الثانية. إذا المسافة المقطوعة تساوي السرعة في المدة الزمنية. نكتبها لكم هنايا. دونك إذا بغيت المسافة المقطوعة تساوي السرعة في المدة الزمنية، صافي وغنعوض. غنقول شحال هي السرعة المتوسطة وشحال هي المدة الزمنية. شحال هي السرعة المتوسطة؟ هي 60 كيلومتر في الساعة، حيت بسرعة 60 كيلومتر في الساعة. 60 فوا المدة الزمنية. شحال هي المدة الزمنية؟ 3 ساعات. وغنتساوي 60 في 3 هي 180. والوحدة ديال المسافة المقطوعة هي الكيلومتر، حيت هذه تعطات ليا بالكيلومتر في الساعة وهذه في الساعات. إذا دائما ردوا البال، دائما المدة الزمنية خص تكون في الساعات، ودائما السرعة المتوسطة خص تكون بالكيلومتر في الساعة، ودائما المسافة المقطوعة خص تكون بالكيلومتر. صافي؟ يعني إلا ما كانش خصكم تحولوها نتوما. نتمنى أن هذه تكون واضحة. ندوزو المثال اللي غيطلب لينا المدة الزمنية. دونك دائما شي وحده فيهم اللي غتعطيها، يا اما يقول لك حسب لي السرعه المتوسطه، ولا حسب لي المسافه المقطوعه، ولا حسب لي المده الزمنيه. دونك المثال هو المثال الثالث. اذا المثال الثالث يقول دونك 3 يشير عداد دراجه ناريه يشير عداد الدراجة النارية إلى قطع مسافة 36 كيلومتر. إذا قطع صاحب الدراجة مسافة 36 كيلومتر بنفس السرعة المتوسطة. بنفس السرعة المتوسطة اللي هي 24 كيلومتر في الساعة. صافي؟ اشنو غيقول لي السؤال؟ ما هي المدة الزمنية التي استغرقت الدراجة؟ للقطع بطبيعة الحال 36 كيلومتر. للقطع 36 كيلومتر. إذا هذه المرة شنو تعطى لنا في المعطيات؟ يشير عدة الدراجة إلى قطع مسافة 36. إذا المسافة المقطوعة هي 36 كيلومتر. قطع هي المسافة المقطوعة بنفس السرعة المتوسطة 24 كيلومتر في الساعة. إذا تعطات لي المسافة المقطوعة وتعطات لي السرعة المتوسطة، اشنو غيطلب مني؟ ما هي المدة الزمنية التي استغرقتها الدراجة لقطع 36 كيلومتر، يعني المسافة المقطوعة. غنجي لهنايا غنقول ليه اشنو هو المدة الزمنية. غنقول ليه المدة الزمنية التي استغرقتها الدراجة. اشنو بغينا؟ بغينا المدة الزمنية تي تيساوي صافي تيساوي المسافة المقطوعة على السرعة المتوسطة. إذا المدة الزمنية
تساوي المسافة المقطوعة على المدة الزمنية. نكتبها هنايا. دونك إلا بغيت المدة الزمنية تساوي، قلنا المسافة المقطوعة على السرعة المتوسطة. صافي غنعوضو. صافي إلا كتبت لي الخاصية راه غنجاوب. شحال هي المسافة المقطوعة؟ قطعة هي المسافة المقطوعة 36 كيلومتر. إذا ديما ملي تقرا ديك القطعة راه هي المسافة المقطوعة على السرعة المتوسطة. تيكتبها ليك السرعة المتوسطة هي 24 كيلومتر في الساعة. وقلنا بأن المدة الزمنية دائما بالساعة. إذا غنجي هنا غندير 36 قسمة 24. 36 قسمة 24 واحد. واحد في 24 24. 6 ناقص 4 2. 3 ناقص 2 واحد. نضيفو الصفر والفاصلة. صافي. إذا 120 فيها 5. 5 في 24. 5 في 2 10 زائد 2 12. صفر صفر. إذا 1.5. 1.5. ولكن نردو البال هنايا 1.5 ما عندناش الفاصلة. تنقولوش قطعة مسافة 1 ما عندناش 1. إذا خص تكون بالدقائق. الساعة الدقائق حتى هو ما عندناش 1 ساعة. صافي. إذا هادي خصنا نحولها للدقائق ما يبقاش ديك الفاصلة. صافي. إذا شنو عندي؟ إذا بغينا نحولوها كنعرفو بأن ساعة واحدة إذا خصنا نحولوها. إذا نعرفو بأن ساعة واحدة راه فيها 60 دقيقة. صافي. وحنا شحال بقينا؟ بقينا 1.5. يعني مخصهاش تبقى 1.5. شحال فيها؟ هي غندير 1.5 في 60 قسمة القاعدة الثلاثية ديالها. إذا 1.5 في 60 قسمة 1. إذا 1.5 في 60 قسمة 1 تساوي. غنديرها هنايا. غندير 60 في 1.5 بحال بحال. 0 في 5 0. 0 في 1 0. هذا نقطة. 6 في 5 30. 6 في 3 6 في 1 6 زائد 1 زائد 3 9. إذا 0 0 9. شحال عندي من رقم فاصل رقم 1. إذا تعطينا 90. صافي. 90 ماذا؟ 90 دقيقة. وتنعرفوا بأن 90 دقيقة هي شحال فيها من ساعة؟ فيها ساعة واحدة ونصف. صافي. إذا هذه 90 دقيقة. و90 دقيقة تنعرفوها تتساوي. إذا 90 دقيقة تتساوي حيد منها 60 هي ساعة. شحال غيبقى لك إلا حيدنا منها 60؟ غتبقى لك 30. صافي. إذا 1.5 ساعة تيساوي 60 دقيقة وتيساوي ساعة و30. وهذه هي النتيجة الصحيحة. إذا غتكتب هنا تساوي ساعة و30 دقيقة. الخطأ اللي كيدير الأغلبية فيكم تيتحل ليه واش ساعة فاصلة 5 1.5 ساعة راه هي ساعة و50 دقيقة. لا، خصكم تحولوها. إذا راه اللي دار ليا 1.5 ساعة تيساوي ساعة و50 دقيقة راه خطأ. إذا راه خطأ. هنا خصك تحولها دير القاعدة الثلاثية ديالها. إلا نتلاقاو في شي تمرين آخر.